السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهاردة نعمل مع بعض غرزة جديدة وفيديو جديد سهلة جدا وبسيطة. هنعمل ازاي نحول الدايرة من الكروشيه لمربع جميل جدا. انا في الغرزة بتاعتي هشتغل باللونين دول عشان ابين لكم العينة تبقى عاملة ازاي وابين لكم الغرزة شكلها هيبقى عامل ازاي. تمام، هبدأ معاكم الوحدة باللون الابيض. هنا بعمل عقدة البداية بتاعتي عبارة عن شكل الاكس. تمام، هنا اهو هاخد الخيط واقفله وارتفع 1 2 3 4 5 سلاسل وادخل في الاولى اعمل منزلقة كده اهو، اخرج منها من غير ما اخد لفة، ارتفع 1 2 3 بمثابة اول عمود. يبقى انا عندي اول 3 سلاسل اول عمود بالنسبة لي، وهعد طبعا عدد زوجي من العمدان، يعني 6 8 10 12 14. تمام كده، انا في العينة دي هعملها معاكم 14 عمود. تمام، هعملها معاكم 14 عمود. طبعا العينة بتبقى عبارة عن ايه؟ بتبقى عبارة عن تزايد، عبارة عن تزايد. يعني ايه؟ يعني انا لو اول صف معايا 14 عمود، يبقى تاني صف هيكون كام عمود؟ 28 عمود. هعمل فوق كل عمود 2 عمود عشان يبقى معايا كام؟ عشان يبقى معايا تزايد. هنا خلصت ال14 عمود بتوعتي، هدخل في اول 3 سلاسل في اول سلسلة من فوق وهعمل منزلقة، بقفل الدايرة بتاعتي سهلة جدا اهي. هبدأ ارتفع 3 سلاسل. تمام، وهدخل في نفس المكان اعمل كمان عمود. كده انا معايا ايه؟ اول عمودين بتوعتي اهو، اول تزايد بالنسبة لي اهو. فين؟ في غرزة واحدة. ادخل بقى في الغرزة اللي بعدها هعمل 2 عمود، واللي بعدها برضو 2 عمود، وهكذا هشتغل بنفس التسلسل ده لغاية لما اخلص تاني صف في الدايرة بتاعتي. هنا خلاص خلصت العينة بتاعتي او خلصت الدايرة. تمام، مش بحب اقص الخيط بتاعي لان انا بعمل عينة، فمش عايزة يبقى عندي تقاطيع خيط او بواقي خيوط. مش عايزة انا كده، عايزة الخيط بتاعي يبقى سليم. فانا بعمل عينة فانا مش محتاجاها، أنا ممكن افكها عشان استخدم الصوف لحاجة تانية. هنا هبدأ اوصل الخيط ببعضيه زي ما انتم شايفين اهو. وطبعا نحاول قد ما نقدر ما نضيقش الرابطة عشان هتضايقكم جدا في الايه، في نخرج منها زي ما هتشوفوا معايا دلوقتي. ضيقت الرابطة بتاعة الخيط، ضايقتني جدا عقبال ما خرجت منها اهو. هحاول اخرج تاني عشان اشد الخيط صح، هتضايقني جدا اهو. ارتفع 3 سلاسل، ارجع اظبط الخيط تاني عشان هي ضايقتني اوي في الغرزة. هدخل في نفس المكان اعمل كمان عمود وسلسلتين وعمودين، يبقى انا الزاوية بتاعتي هبدأ انا اكون المربع بتاعي. اول غرزة بتقابلني هعمل فيها عمودين سلسلتين عمودين اهو. هدخل في نفس المكان هعمل كمان عمودين، عمود 2
هاجي بقى لمدة 6 عمدان اشتغل فوق كل عمود عمود، وهاجي في العمود السابع هعمل فوقيه كمان زاوية، يعني ايه، عمودين سلسلتين عمودين. تمام، ادي 1 2 3 4 هنا خلاص وصلت للغرزة السابعة. هعمل فيها ايه، هعمل فيها الزاوية بتاعتي، وبعدها ببدأ برضو ارجع اشتغل عمدان لمدة 6 عمود، وباجي في الغرزة السابعة هعمل فيها كمان زاوية. اكمل بقية الشغل وهرجع لكم. هنا خلاص خلصت الصف زي ما قلتلكوا، ببدأ اقفله بمنزلقة تمام لحد ما اوصل للفراغ بتاعي، وباجي ارتفع 5 سلاسل عشان انا هعمل، طبعا برتفع 5 سلاسل عشان انا هكمل بقية الشغل عمود بلفتين، او كل زاوية هتقابلني هعمل فيها عمود بلفتين. يبقى انا هاخد لفتين على الابرة بتاعتي اهو، لفتين، وابدأ اخرج بقى من 2 2. طبعا الفاصل ما بينهم اللي هما السلسلتين، وباجي فوق كل عمود بعمل عمود، فوق كل عمود بيقابلني بعمل فوقيه ايه، بعمل فوقيه عمود، وفوق كل زاوية بعمل زاوية، بس مش عمودين سلسلتين عمودين، لا، عمودين بلفة سلسلتين عمودين بلفة، ده هيكون التسلسل بتاع الصف ده كله. هنا طبعا زي ما انتم شايفين هو وصلنا لنهاية الصف. باجي في السلسلة الخامسة بدخل فيها اعمل منزلقة، وفي السلسلة اللي بعدها بعمل منزلقة، باجي جوه الفراغ وبعمل منزلقة، وبرتفع 3 سلاسل 7 سلاسل. برتفع كام سلسلة، 7 سلاسل، 2 3 4 5 6 7. بدخل في نفس الفراغ واقفله بحشو. تمام كده، بدخل في نفس الفراغ وبقفله ايه، بقفله بحشو. طبعا هكمل ازاي بقى، هعمل معايا في العينة دي 5 نص عمود، 3 حشو، 5 نص عمود. تمام كده اهو، اعد معاكم ادي فوق كل عمود يعني، ادي كده 1 2 نص عمود، باخد لفة وبطلع من 3 3 4 ادي 5 كده. هعمل كام حشو، 3 حشو كده، 2 3. هاجي بقى ابدأ اعمل ايه، النص عمود، ادي 1 2 3 4 5 اهو. ادخل في الفراغ اعمل منزلقة، ارتفع 7 سلاسل،
وادخل في نفس الفراغ وبعمل حشو. طبعا بكمل بنفس التسلسل ده لنهاية الصف ده بتاعي. هنا خلاص اهو وصلنا لنهاية الصف. هبدأ اوصل الخيط زي ما عودتكم. هرتفع 3 سلاسل بمثابة اول عمود. هعمل بقى في الفراغ اللي انا عاملاه ده 14 عمود. انا عاملة فيه 7 سلاسل. هضاعف السلاسل بالعمدان. يعني ايه؟ يعني هعمل 14 عمود فيها. طبعا بعد ما بعمل 14 عمود باجي بقى اعمل ايه؟ بعمل 3 عمدان، 3 عمود بلفة، 3 حشو، 3 منزلقة، 3 تاني حشو، 3 عمود بلفة. تمام كده. بعمل ايه؟ بعمل 3 عمود بلفة، 3 حشو، 3 منزلقة، 3 حشو تاني، 3 عمود بلفة، وارجع اعمل 14 عمود تاني. تمام. هنا هو عمود، 2، 3. ابدأ اعمل 3 نص عمود وبعدها 3 منزلقة. تمام. 3. المفروض ان انا هعمل ايه بعدها على طول؟ 3 منزلقة. هنا طبعا غلطنا، لازم نركز. هعمل 3 منزلقة. نعيد الشغل اهو. 1، 2، 3. وابدأ اعمل 3 نص عمود. 1، 2، 3. واعمل كمان 3 عمود. 1،
اهو 2 ادي 3 وارجع اعمل 14 عمود بلفة واكمل نفس التسلسل ده لحد نهاية الصف. هنا ده خلاص ما شاء الله شكل العينة بتاعتي عندكم اهي. شكلها ما بعد ما كانت دايرة حولتها مربع الاول، والمربع للشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. شكلها جميل جدا. اتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.